بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، خوكم عبد الرحمن toujours. Bon، غادي نوريكم اليوم les jantes، التغيير تاع التبدال تاع les jantes والتنقاط تاع les jantes باش تعرف الذكر من الانثى. شوفوا، الذكر toujours يدير ال moustache، يبدا بال moustache. الذكر toujours يطلع، يبدا الحمورية من يبدا بال moustache. ذكر jeune يدير ال moustache. شوفوا، يبدا بال moustache. moustache ويطلع الحمورية. يبدا ينقط من تحت. مو ما يطلع الحمورية. من تحت الحمورية، وتجي حمورية قاتمة ويدير نقاطي من فوق. بصح الانثى ال moustache يدير نقاطي متفرقة من فوق، الانثى لا. دير الماسك وتطلع الحمورية. الانثى منها تطلعها مع الماسك. دير الماسك. تطلعها مع ال moustache. دير الحمورية من الفوق مع الماسك وتجي حمورية باهتة. بارك الله فيكم. هنا تعرف. وفي الجناح toujours، الجناح باين، الجناح الذكر يجي اسود وجناح الانثى كالعادة يجي اخضر ولا رمادي. راكم تعرفوا les anciens. هذه، تفرجوا الفيديو خوتي وكملوا الفيديو، دعمونا الشاشة في القناة. toujours. ما كاش ماش كاين الدعم خوتي، دعمونا ان شاء الله خوتي. شوفوا الذكر. ولا عندك السؤال ولا كاش حاجة لا يتفضل، مرحبا به. كيفاش يطلع، شوفوا الكاميرا تسقد، هذه تسقد يسقى على امك صباح، راه كي مسقدة. شوف كي يدير، يطلع الحمورية من تحت ومن بعد يدير نقاطي من الفوق، يدير نقاطي، شوف فيهم، يدير نقطة هنا، نقطة هنا، نقطة هنا. طيب، يدير ال moustache الأولى، هذا proxen. والجناح، الجناح أسود قاتم، أسود قاتم. صاي، هذا الأنثى دير الماسك كحولية، دير كحولية حتى لهنا، تطلع direct الحمورية منها من الراس، ولا تطلق لك كحولية هنا في الراس، تطلق لك الماسك. دير الماسك، ما ديرش شعيرات، دير الماسك هنا وتطلق هنا حمورية باهتة. بصح ال mâle شوفوا كي دير الحمورية، شوفوا ال mâle كي دير الحمورية، الحمورية تاعها تجي قاوية بان. كان معكم اخوكم عبد الرحمن، وتهلاو في راحتكم، بارك الله فيكم، السلام عليكم.